كل واحد يدي حقه ويا دار ما دخلك شر. انا كون بقالي غير بويا حي ما نستحق والو من ذي الدنيا. هو خلانا الورث باه نقعدوا مجمولين، وانتم بغيتوا تفرقوا الورث وتفرقونا. خليتوما بخير عليكم، ولادكم كامل ببلايصهم وخدامين، طفرت فينا غير حنايا راني نستناو في الورث تاع عما كاش ما نحلو حانوت ونعيشو انا وخاوتي به. شوف يا سيدي، انا ولادي خدموا في رزق بوهم، حد ما عطاهم. قل اعوذ برب الفلق تيا تعينيهم لي. انا ثان هذا رزق ما ونسال فيه، رزقنا كامل وكامل نسالو فيه. هيا خلونا نقسمو هذا الورث، كل واحد يروح لدارو. وانتيا بغيتي تدي ورثك، بغيتي تاكليه، بغيتي تبيعيه، بغيتي ديريه بك، الله يسهل عليك. ايه عندك الصح. انا ما فهمتش، حنا خاوه رانا قاعدين نقسمو في ورث بونا، انتيا اش راكي ديري لهنا؟ normalement راجلك راه قاعد معانا. ها انتيا مخليه ورث بوك وجاية تورثي معانا ولا كيفاه؟ رزق راجلي وولادي في عشنا والجاجين الشنا. صاي سكتونا، خلونا نقسمو هذا الورث كل واحد يروح لدارو. هلا نبداو بحقي، تبعوا معايا. انا ندي ال ferme بها بالبقري تاعها والفيلا والكراجات والارض اللي دايرة بيهم والكرم والشجر تاع الزيتون، وهذا مكان. يا حوجي قولي والله. هذه هي اللي مسعرة تقولي لنا حنا خاوه وما نقسموش الورث ويفرق بيناتنا الورث. حطيتي يدك على كلش، مسحتي كلش، كوشتي على كلش، احنا نشان ندو دوكا. انا بغيت نشم غير ريحه بابا، هذا مكان. ريحه بوك راهي في سراولو.